السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم غادي نقدم معكم واحد خبيزات غنديروهم منفردين، محشيين باللحم ديال الدجاج، وغادي ننتقلوا للمقادير ديال العجينه ان شاء الله. هاد الخبيزات غنديرهم طلبا الاخت ديالي، نتمنى ان شاء الله انها تستافد اختي بشرى. دونك ندوزو المقادير ديال العجينه. Bonjour à tous, aujourd'hui on va faire des pains farcis ou viande de poulet. Donc j'ai besoin pour faire ma pâte d'abord. Donc j'ai besoin d'un demi-verre d'huile de table, un demi-verre de lait. Je vais avoir besoin de l'eau, un yaourt nature. J'ai besoin d'un sachet levure boulangère, du sel et de la farine bien sûr. باش غنصاوبوا العجينه البنات. على فكره هاد العجينه اللي غندير معكم، هاد العجينه انا عندي هي لا باز ديال يعني اي حاجه كنديرها كتجي في العجينه. العجائن اللي كنديرهم كاملين ديال الهمبرغر، الخبز اللي ديال لي ساندويتش، حتى خبز الدار كتجي زوينه هاد العجينه به. الصراحه انا دابا هاد العجينه هادي ما بقيتش يعني كنستغنى عليها. نتمنى ان شاء الله تاخذوها كعجينه دو باز يعني لاي حاجه كتبغيو تصاوبوها باذن الله. اول شيء غادي نحتاج الخميشه ديال الخميره ديال الخبز. دونك عندي هنا الخميره، غادي ندير معاها واحد هاد الكويسات كيعبروا ليا نص كاس عنبه. غادي ندير نص كاس ديال الماء دافي. غنخلي الخميره ديالتي شويه تنفعل، ونسيت ما قلت لكمش غنحتاج واحد المعلقه ديال السكر. Donc je vais mettre ma levure, un demi-verre d'eau, et je vais mettre une cuillère à soupe de sucre. Je vais laisser ma levure un petit peu pour la dissoudre et on revient. دابا ملي دابت ليا الخميره غادي نزيد نص كاس اخر ديال الماء دافي. دونك هي كندير كاس ديال الماء. دونك جي راجوتي ان دومي فير، دونك ça me fait un verre d'eau. نص كاس ديال الزيت، un demi-verre d'huile، نص كاس ديال الحليب. غادي ندير الياغورت الطبيعي، كندير فيها الياغورت الطبيعي. على فكره الياغورت في هاد العجينه البنات يعني الياغورت كيساعد العجينه تختمر دغيا لانه هو ديجا فيرمونتي. دونك داكشي علاش كندير الياغورت في هاد العجائن ديالي. دغيا كتخمر ليا العجينه الصراحه وكتجي مفشه. حقا هذه هي العجينه اللي يعني ما نستغناش عليها. كنخلطوا هاد المكونات، ندير الملحه. كل واحد يدير على حساب كيبغي الملح، اللي ما كيبغيش الملح. بالنسبه للطحين البنات انا ما عنديش لابار، غادي نبقى نزيد طحين حتى كتجمع لي العجينه، يعني كتولي عجينه متماسكه بارابور على فارين. دونك on remet la farine jusqu'à ce qu'on a une pâte une pâte homogène comme une pâte de pain. بسم الله. العجينه ديالتنا البنات خصها تجي هكا بهذا القوام هذا، يعني ما خصهاش تكون قاصحه بزاف وما خصهاش تكون ما تلصقش في اليدين. دونك notre pâte faut qu'il soit de cette texture. نديرو شويه ديال الطحين. غادي نخليو العجينه ديالتنا دابا تخمر. العجينه ديالتنا غنخليوها تخمر، نتقبوها باش تنفس لينا. غنخليوها تخمر وغادي نتلاقاو باش نصاوبوا الحشوان ديالنا ان شاء الله.
Donc je vais laisser ma pâte lever. Après je vais faire la farce. بالنسبه للحشوه ديالنا البنات اللي غادي نعمروا بها ان شاء الله هاد الخبيزات، عندي هنايا اللحم ديال الدجاج سبيسيال ديال كندير به كباب الكزار كيصاوبوا لي، وإلا ما عندكمش ديروا الابيض صدر ديال الدجاج ان شاء الله. عندي هنايا واحد مطيشه محكوكه، قزبور معدنوس، واحد البصله مشلضه، وعندي هنايا فلفله حمراء خضراء مقطعين، عندي نص كاس ديال الزيت البلديه، وعندي توابل، عندي شويه البزار، شويه سكينجبير، بابريكا، الملح، الكركمه، الخرقوم، وشويه ديال التبزيره المروزيه ديال الدجاج. الا ما عندكمش ماشي مشكل. Donc j'ai ici la viande de poulet coupée, donc c'est une viande spéciale. Je fais des sandwichs avec des kebabs, sinon vous pouvez mettre le blanc de poulet. Pour les épices, j'ai le poivre, gingembre, paprika, sel, curcuma, une épice spéciale poulet, c'est facultatif si vous ne l'avez pas. J'ai un demi-verre d'huile d'olive, un oignon haché, coriandre, persil, un demi-poivron rouge et un demi-poivron vert coupé, une tomate râpée. أول شيء غادي نديرو نشحرو البصلة والفلفلة. Donc je vais faire revenir mes oignons et le poivron. غنشحرهم شويه البنات، عاد نرجع ندير الطبقي ديال المكونات. دابا شحرنا هذيك الفلفله والبصله، غنزيدو اللحم ديالنا وغندير التوابل ديالي. بالنسبه للمطيشه وقزبور ومعدنوس غنخليهم حتى الاخير ان شاء الله، عاد غادي نزيدهم. غادي نرد دابا هاد المقله تشحر ليا. دابا البنات كنزيدو هذيك المطيشه ديالنا محكوكه، نديرو شويه د الربيع، غادي نخليو دابا هادشي يتشحر مزيان وغنخليوه يبرد ان شاء الله باش على ما تخمر لينا العجينه باش نعمروا الخبيزات ديالنا. Donc je vais remettre tout ça sur le feu et après on va revenir pour faire nos pains. البنات العجينه ديالتنا خمرات، هانتوما كتشوفوا كما قلت لكم بهذاك الياغورت ما شاء الله كيطلعها دغيا كتخمر صراحه. غادي ندير وحده كبيره شويه وغندير جوج صغار لولادي. خص يكونوا الخبيزات قد البنات. غادي نخليهم يرتاحوا واحد شويه، واحد 10 دقائق، ونعاودو نرجعو باش نكملو ان شاء الله. كنطلقوا العجينه ديالنا البنات. دابا البنات طلقنا الخبيزه ديالنا، غنديروا الحشوه ان شاء الله. عندي هنايا الفرماج محكوك البنات. دونك je mets ma farce, je mets le fromage. J'ai laissé l'espace parce que je vais modifier avec de l'eau.
pour bien coller l'autre pâte. خليت شويه ديال البلاصه البنات زكها بالماء باش تلصق ليا مزيان الخبزه الثانيه. غادي نقص هذاك شويه اللي زايد عندي، هذه شويه كبيره على التحتانيه. غنبركو على الجناب البنات باش يلصق لينا، باش ما تحليناش الخبزه. غنحاول ندير لها واحد لي موتيف هنا في الجناب بالظهر ديال الموس. دونك جو في فير دي موتيف افيك لو دو كوتو. غادي ندهنو الخبزه ديالنا البنات. الفران سخون على 180 درجه، غادي ندخلوها حتى طيب. في الحقيقه ما عرفتش شحال ديال الوقت، غنقول لكم من بعد. المهم راكم عارفين حتى طيب تتحمر. دونك البنات قلت لي غندخلها الفران، غادي نحاول ندير لها واحد الثقبه هنايا cheminée. Donc je vais mettre mon pain à 180 degrés jusqu'à ce qu'il est cuit. Donc je vous dis à tout à l'heure. الخبزه ديالنا البنات كتجي هكذا. العجينه اللي قلت لكم حقا عجينه سحريه. هاد العجينه البنات كنصاوب بها الهمبرغر، لي بان ديال لي ساندويتش، كباب، هاد الخبزات هكذا. يعني كنصاوب بها بزاف ديال الحوايج في الحقيقه. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الوصفه هذه، ونقول لكم الى وصفه قادمه ان شاء الله على قناتي، والى اللقاء. Donc notre pain farci il est prêt. J'espère que vous avez aimé cette recette. Et pour vous dire que cette pâte on peut je fais tout avec. Je fais mes pains en hamburger, mes pains pour des sandwichs, des kebabs. Donc j'ai fait des pains comme ça. Franchement c'est une pâte, c'est une recette vraiment géniale. Donc je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne et à bientôt.